السلام عليكم خويا بسيلة حسن الشواق. سلام سلام خويا. هذه قناة جديدة ديالكم اخويا. ان شاء الله. كلمة للمشاهدين ديالكم، رحبوا بالناس الجداد اللي غيدخلوا عندكم. اول حاجة تحية للمشاهدين ديالنا، الناس اللي غادي يدخلوا عندنا لهذه القناة الجديدة ان شاء الله الرحمن الرحيم ديال حسن الشوا وبسيله. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم تكون قناة تدخل عليكم بالرفاهيه وبتحديات زوينين، داكشي غيكون ان شاء الله الرحمن الرحيم في المستوى ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى كنتمنى كنتمنى من المتتبعين. المتتبعين ديال خويا بسيله يدخلوا لهذه القناه، والمتتبعين ديال حسن الشوا هما يدخلوا هذه القناة باش تكون قناة وحده وتعطينا هنا لقدام، تعطينا شي كثير. ان شاء الله. حنا بإذن حنا الله. يعني غادي نديروا ما ان شاء الله تكون قناة ترفيهية، وان شاء الله تكون عائلية ما فيها لا مشاكل لا رقيبه لا والو، بحال الشعب الشعب. كنتمناو. خويا بسيله، رحب بالمشاهدين ديالك اخويا. السلام عليكم، تحية للمغاربة كلهم خارج الوطن وداخل الوطن. وتنتمنى انا يلاه درت واحد القناة انا وحسن الشوا مشاركه، الناس كازا، الناس المحمدية. مدينة الزهور، احسن مدينة في المغرب هي مدينة الحمد لله، الزهور. مدينة الزهور. مدينة المحمديه. وتنتمنى الفيديوهات غنديروهم ما فيهم لا كلام خايب لا والو، يتفرجوا فيهم دراري صغار، دريات، عيالات. انا عارف المغاربه، انا راه ما غايشيش ينساوني المغاربة وخوتي وحبابي والاصدقاء، راه ما تنساونيش انايا. وتنتمنى نديروا لكم شي فيديوهات اللي غيعجبكم. ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله. فيهم بفضلكم تحديات، ربي. فيهم الضحك، فيهم تحديات، الترفيه، فيهم الضحك. حاجة وحده. message اللي انا كنوصي الدراري الصغار اللي غيشوفونا في هاد الفيديوهات هادو ديالنا، ما تقلدوش بسيله وما تقلدوش حسن الشواق، لان هذه قدره عطاها لهم الله سبحانه وتعالى. راه حنا ناس كبار ما كنقدوش نديروا بحال كما كيديروا هما. لهذا ان شاء الله غتكون هذه القناة عائلية. اللي كنطلب من المشاهدين انكم تبارطاجيو مع الاحباب ديالكم، الاصدقاء ديالكم، طبيعة الحال. وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش انكم ديروا like وشي تعليق زوين تعيروا فيه حسن الشواق. اللي عيبنا مرحبا، شوف. شو لا لا، كنضحك. شوف، اللي عيبنا مرحبا واللي ما اللي ما عيبناش عيبناش مرحبا. مرحبا. حنا عارفين مرحبا. حسن حسن، انا عارف. حنا شوف، مسامحين لك. انا غير بغيت عايرنا. اسمع، غير بغيت نضحك. لا راه كاين والله العظيم واخا لكم انت بغيتي والو تضحك. والو، شوف شوف، وراه راكم كاينين، محبوبين. شوف، كاينين حنا، شوف، حنا راه فينا الخيب وفينا المزيان في الناس. normal، راه حاجة طبيعية، ما يمكنش انا كلشي غادي يبغيك، ما يبغيش انا كلشي غادي كاين الناس يحبك. اللي كتعلق normal. مزيان وكاين الناس اللي كيما كيعجبهاش المحتوى. ما كاينش مشكل. داك اللي ما كيعجبوش المحتوى مثلا يقدر ما يدخلش من الاحسن ويخلي عليه les commentaires، ما يقول لك حسن، لا بغيت خير. نسولك. نعم. تقدر زعما تغلب ليا بسيله؟ ايوا في الحقيقة بسيله راه احترافيه، يعني ما غاديش ولكن واحد الكلمه، راه تيقول لك واحد الكلمه، كاين الموتور تاع المرسيدس ماشي البيكانتو، قد البيكانتو يضرب الموتور تاع المرسيدس. هذه لا يعني يعني من دابا يعني كتعلن الحرب من دابا معاه. وقد الموتور تاع البيكانتو يضرب. يلا بينوا لي معلم شي وقفه ديال الناس اللي ديال المباراة ديال الناس ديال خوه. ولا شو انت بغيتي تضارب معاه، شو مسكين هو كي دار. بجوج. الله يحفظك. وبغى يتضارب، انا واش نتضارب؟ الله يحفظكم. تحية للناس المحمدية وتحية للمغاربة كلهم من طنجه الى القويره. السلام عليكم غسل. والو. وغادي نواصلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم جديد ان شاء الله. انا كنت حاجة اويلي اويلي ضحك، اش كدير؟ اويلي الا كتاكل، انا اش قلت لك؟ قلت لك طلع ال client. اويلي الا تتاكل انت، اويلي شي اجي اش قلت لك؟ طلع ال client، ما قلتلكش سير تاكل. درني الجوع. اويلي على دارك الجوع، يلاه كليتي، يلاه عطيتك جوج طواسل كليتيهم. انت درني الجوع. ولا ولكن والتفصيل الاخر اللي بقى على ال client كليتيه، وقلت لك طلع ال client، ما قلتلكش انا كول انت. ودرني الجوع اخي. وعيقت يا بيسيلا، شوف فيا. شوف. غتخدم معقول، ما تخدمش معقول غتنصيفطك بحالك. وانا اي واحد غنخدم عنده تناكل. لا واش تاكل كسبك مع ال client راه خدمه، واش انا الراجل غاسل يديه كيتسنى وانت تاكل لي التبصيل. والراجل حسن. والاخر البارح ثاني درتي بحال هكا موالين الشوايه وبزاف بيسيلا. وحيدي لي من اويلي نحيد لك السيمانة الاخرى راه حيدتها كاملة. الله يرحمه. وطلبوني الناس ورديتك. رشيد الله يرحمه. وما لا ما درتي فيها، لا لا لا. التفصيل الاخراني. لا ما درتي فيها. ما بقاش ناكل، لا ما ما بقاش درتي. ناكل. شوف هي غنصيفطك بحالك. الله يرحم الوالدين. لا غنصيفط الراجل. الله يحفظك، شوفي حيدي لي من الخبز انا تاعك. غادي الله نصيفطك يسهل. بحالك. الله يطول لك شوف العمر. غنعيط لهذاك الجعبه اللي جابك. الله يرحم الوالدين. انا غنعيط عليه. الله يحفظك، الله يحفظك. انا نعيط انا نوض نطلعوا ليه. اش غنطلع عليه؟ انت كليتي خسرتي، انا ندير لك واحد الخبز. نطلعوا ليه، الله يرحم الوالدين. صافي انا عيط للجعبه. لا شوف، الله يسهل، نطلعوا ليه دابا دابا.